عليكم. كنتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غنديروا ليكزارسيس في الديفيزور دو كورون اي ديفيزور دو طونسيون، يعني غنشوفوا لابليكاسيون ديالهم. كما كتشوفوا معايا في هذا ليكزارسيس طالبين منا نخرجوا دي طونسيون اي او ميم طون طالبين منا نخرجوا دي كورون. بالنسبه للطونسيون او ار 0 يعني او بورن ديال او ار 0، يعني او بورن ديال هاد لا ريزيستانس اللي هي R0, UR1 au borne ديال R1, R2 UR2 يعني la tension au borne ديال هاد R2 ou la tension UR3 au borne ديال la résistance R3. بالنسبه لي كورون اللي عندنا الكورون E1 اللي دايز عندي في R1, E2 اللي دايز عندي في R2 و E3 اللي دايز عندي في R3. عطيني لي فالور سواء بالنسبه لا طونسيون ولا بالنسبه لي ريزيستانس. اول حاجه غنبداو بها هي لا طونسيون اللي عندنا، يعني نقدروا نقولوا كوم رابيل. يعني شنو في ديفيزور دو طونسيون كيفاش خاص يكون عندي؟ خاص تكون عندي واحد لا ريزيستانس كما قلنا في لو كور، خاص يكونوا لي ريزيستانس اون سيري. غنخرج انا هاد لا ريزيستانس مثلا او ار اكس، مثلا هذه ريزيستانس اكس وهذه ريزيستانس واي او ار واي، وهنا لا طونسيون او بورن هاد لي دو، يعني ما بين البلس والموان اللي هي لا ماس. يعني هاد الشمال اللي شفنا هنا هي خاصنا نفسها نابليكيو بالنسبه لهاد لو سيركوي اللي عندنا. خاصني بالنسبه ل ار 0 نخلي ار 0 وهاد لي ريزيستانس بقى عندي ريزيستانس وحده باش تكون عندي اون سيري مع ار 0. بالنسبه للديفيزور دو كورون خاص يكون عندي كورون دايز عندي في لي ريزيستانس. يعني مثلا عندي اي هنايا وعندي هنا مثلا اي اكس وهنا عندي اي واي، يعني هنا عندي ريزيستانس ار اكس وهنا عندي ار واي. يعني باش انني نحسب اي اكس خاص يكون عندي غير يعني واحد لو سيركوي او واحد الريزيستانس اللي هي اون باراليل معاها. المهم غنشوفوا هاد الابليكاسيون غتفهموني علاش كندوي. كما قلنا دابا اول حاجه غنبداو بها هما لي طونسيون. غنحاولوا نديروا لو شيما كوم سا، يعني نخلي ريزيستانس اون سيري مع ريزيستانس. هنا فاش كنشوفوا كنلقاوهم انه كاينه عندي وحده اون سيري وهادو اون باراليل. دابا لوبجيكتيف هو انني نخرج او ار 0 او ار 1 او ار 2 اي او ار 3. كما كنت كنوريكم او ديبار كيفاش كنخرجوا الريزيستانس ايكيفالونت، يعني كيفاش كنا كنديروا ليهم الميم شوز غنديروا بالنسبه لهاد لو سيركوي اللي عندنا واحد ار 0 وعندي دي ريزيستانس. هادو الا جينا نشوفوهم غنلقاوهم اون باراليل. دابا لوبجيكتيف ديالي انني نخرج او ار 0. شنو خاصني نخلي ار 0، خاصني نخلي ار 0 وهاد يعني خاصني نخلي هاد لو سيركوي اون سيري مع ار 0. يعني السيركوي كي خاصو يكون عندي تكون عندي ار 0، نخلي ار 0 ديالي حيتاش خاصني نحسبها فواحد لا طونسيون اللي هي او ار 0، وهنا غندير واحد لا ريزيستانس اللي هي غتكون عندي ريزيستانس ايكيفالونت، وهنا غتكون عندي او، وهاد لا ريزيستانس ايكيفالونت غتكون فيها لا طونسيون او ار ايكيفالونت. المهم تبعوا معايا هنا مزيان. بالنسبه لي طونسيون كنعرفوا بانه هاد لا طونسيون الا جمعت هادو وقلت بانهم ريزيستانس ايكيفالونت، الريزيستانس ايكيفالونت شنو غتكون عندي؟ تكون عندي ار 1 اون باراليل مع ار 2 اون باراليل مع ار 3. هذه متفقين عليها حيت ماشي نفس الكورون اللي كيدوز عندي فيها. هذه الحاجه الاولى. بالنسبه للطونسيون يعني الطونسيون او بورن ديال ار 1 غتكون هي نفس الطونسيون اللي كدوز عندي في ار 2، هي نفس الطونسيون اللي كدوز عندي في ار 3. يعني التوتر اللي كاين عندي في R1 هو نفسه اللي في R2 هو نفسه اللي في R3. يعني هاد UR ايكيفالونت اللي غنخرج كتساوي ليا UR 2 كتساوي ليا UR 3 وكتساوي ليا UR 1. يعني هي لا طونسيون هنايا ما بين R1 و R2 و R3، يعني نفس لا طونسيون. دابا نخرجوا بالنسبه للR ايكيفالونت. بعدا بالنسبه للR ايكيفالونت كما قلنا دابا ار ايكيفالونت هي شناهي؟ هي ار 1 اون باراليل مع ار 2 اون باراليل مع ار 3 اللي هي كما وريتكم في الكور غتكون عندنا هي واحد على واحد على ار 1 زائد واحد على ار 2 زائد واحد على
ار 3. هاد ار ايكيفالونت الا مشينا حسبناها درنا لابليكاسيون نيميريك ديالها غنلقاوها هي 0,54 كيلو اوم. لي ريزيستانس اون باراليل رجعوا الكور وغتعرفوني علاش درت هاد الابليكاسيون. قلنا بانه 1 على ار ايكيفالونت كتساوي ليا لا سوم ديال 1 على ار اي، ودابا هذيك ار ايكيفالونت باش انني نخرجها غندير المقلوب ديال هذه، داكشي علاش درنا 1 على هذوك لا ريزيستانس. المهم خرجنا الار ايكيفالونت. دابا غنمشي نحسب يو ار 0. الا بغيت نحسب يو ار 0 كما شفنا في لو كور شنو هي، يعني قلنا بانه يو ار 0 كناخذوا لا ريزيستانس اللي فيها هذيك لا طونسيون على لا ريزيستانس اللي فيها، يعني ار 0 بلس ار ايكيفالونت فوا او. يعني هنا غتكون عندي يو ار 0 بما انني كنهضر على ار 0، هنا تكون عندي ار 0 على ار 0 بلس ار اللي هي ايكيفالونت فوا او. ار 0 هي 4، هنا هي 4 زائد الار ايكيفالونت اللي هي 0.54 فوا الاو هي 15. يو ار 0 الى حسبناها غتعطينا هي 13.21 فولت. احنا دابا خرجنا يو ار 0 اللي مطلوبه منا. دابا بقات ليا يو ار 1 يو ار 2 يو ار 3. قلت بانه هاد الثلاثه كيتساواو. علاش؟ حيت هاد لا طونسيون اللي دايزه من هنا لهنا هي نفس الطونسيون اللي كاينه هنا، هي نفس الطونسيون اللي كاينه هنا. دابا نخرجوا يو ار ايكيفالونت. قلنا بانه اليو ار ايكيفالونت الا خرجتها راه خرجت هاد لي طونسيون كاملين. يو ار ايكيفالونت هي شناهي عندنا؟ كناخذوا الريزيستانس ايكيفالونت كما درنا هنايا، يعني لا طونسيون لهاديك الريزيستانس اللي فيها هذيك لا طونسيون اللي هي الار ايكيفالونت. ار ايكيفالونت على الار ايكيفالونت بلس الار 0 بلس الار 0 فوا الاو. ار ايكيفالونت هي اللي كنا حسبنا هنايا 0.54 على 0.54 زائد الار 0 اللي هي 4 فوا 15. ناخذ ورقه اخرى. لو يو ار ايكيفالونت 1.78 فولت كتساوي لينا يو ار 3 قلنا كتساوي لنا لو يو ار 1 راهم بثلاثه بهم كيساوي لنا 1.78 فولت. دابا هنايا خرجنا لا طونسيون الاولانيه اللي عطينا اللي هي يو ار 0، خرجنا اليو ار 1 اليو ار 2 واليو ار 3. علاش؟ حيت هاد الثلاثه كيتساواو. دابا طالبين منا الاي 1 الاي 2 والاي 3. قبل ما نخرج الاي 1 والاي 2 والاي 3 خاصني نحدد شنو هي اي. باش نحدد اي دابا هنايا كنكتبو pour déterminer I on utilise loi d'Ohm. كيفاش كنعرفوا بانه لوا دوم اش كيقول لنا؟ كيقول لنا بانه اي كتساوي لنا يعني لا طونسيون كتساوي لنا هي ار فوا اي. هاد يو ار كتساوي لنا ار فوا اي هي اللي غنحاولوا نابليكيو هنايا. خاصني نخلي السيركوي كامل كيساوي ليا، السيركوي كامل خاصو يبقى لي بحال هكا. ندير هي او وهنا يدوز عندي اي وتكون عندي ريزيستانس وحده هنايا. ديجا في هنا ديجا في الديبار شنو وصلنا عندنا واحد عندنا او ودايز عندنا واحد لو كورون وعندنا لي ريزيستانس. خاصني دابا انا هنا نخلي ريزيستانس وحده. عندي هاد ار 0 مع الار ايكيفالونت كيفاش كنشوفوهم اون سيري. يعني هاد الار اللي حنا كندويو عليه هنايا غتكون عندنا هي الار 0 بلس اليو ار ايكيفالونت.
عندنا الار زيرو كما شفنا في سميتو عندنا هي 4 و لو ار ايكيفالونت هي 0.54. الا درنا الكالكول هي 4.54 كيلو. دابا هنا انا حددت ار وكنعرف بانه او كتساوي هي ار فوا اي. انا الهدف ديالي هو نخرج اي اللي هي او سور او هي 15 و ار هي 4.54. الا مشينا كالكولينا اي غنلقاو هي 3.30 امبير. دابا انا السيركوي ديالي كيفاش خاصو يكون؟ خاص تكون دايزه عندي اي هنايا وتكون عندي واحد الريزيستانس هنا واحد الريزيستانس اخر هنا اللي يكونوا عندي هما اون باراليل. هنا غدوز عندي مثلا اي واحد وهنا غدوز عندي كورون يدوز عندي كورون اخر. دابا هنا عندي اي واحد عندي يعني في السيركوي ديالنا اي حسبناه اي واحد عندي وعندي اي دو وعندي اي 3. وانا في كما شفنا في لو كور ما خاصش يكونوا عندي بزاف يعني بزاف لي ريزيستانس اللي يكونوا اون باراليل. خاص تكون عندي ريزيستانس وحده اللي بغيت نحسب الكورون ديالها وريزيستانس اخرى اللي هي اون باراليل معها. يعني شنو غندير؟ انا باغا نحسب اي ان اي عندي باغا نحسب اي ان يعني هاد لي دو ريزيستانس الاخرين غنجمعهم. خاص تبقى عندي ريزيستانس وحده. شنو كنلاحظ بالنسبه للار 2 والار 3 راهم اون باراليل. دابا هنايا غندير مثلا ار ايكيفالونت جوج مثلا. هاد لا ريزيستانس هي شناهي؟ هي ار 2 اون باراليل مع ار 3 وهادو الا مشينا حسبناهم يعني ار 2 فوا الار 3 سور ار 2 بلس ار 3 غتعطينا هي 1.2 كيلو اوم. دابا انا عندي الريزيستانس الاولانيه اللي دايزه فيها الكورون اي 1 وعندي الريزيستانس الثانيه اللي دايز عندي هنايا فيها غيكون عندي الكورون اللي هو الاي ايكيفالونت نسميوه. دابا انا لوبجيكتيف ديالي هو نحسب اي 1 اي واحد هي شناهي؟ شنو كنا كنقولوا بانه بالنسبه للديفيزور دو كورون كنمشيو كنشوفوا بالنسبه للديفيزور دو كورون كنمشيو نشوفوا لي ريزيستانس اللي ما فيهاش هذاك الكورون. يعني غتكون عندنا هنا هي الار ايكيفالونت ار ايكيفالونت جوج هنا غتكون مضروبه لينا في هذا الكورون يعني التوتال اللي هو اي سور لا سوم اللي هو الار واحد زائد الار ايكيفالونت جوج. الا مشينا وحسبنا هاد لا فالور غتعطينا 1.8 ملي امبير. دابا حنايا خرجنا الاي 1 لوبجيكتيف ديالنا ثاني هو نخرجوا اي 2 و اي 3. دابا شنو غنمشي ندير؟ هاد الاي ايكيفالونت اللي شفنا دابا دايزه عندي في الار ايكيفالونت يعني دايزه عندي في الار 2 باراليل مع الار 3. يعني السيركوي ديالي كيفاش غيكون؟ بحال هكا غيكون بحال الريزيستانس بحال هاد الاي ايكيفالونت جوج اللي سمينا راه دايزه عندي في الار 2 والار 3. ما بقاش نخدم باي 1 ولا بالاي. دابا هنا حيت هذا شنو قلنا الاي ايكيفالونت في هاد الار ايكيفالونت شنو عندي الار 2 وباراليل مع الار 3 يعني هاد الاي ايكيفالونت دايزه في الار 2 والار 3 بحال هي اي اللي شفنا هنايا. دابا هاد اي بالنسبه لهاد السيركوي ولكن الاي ايكيفالونت غتكون بالنسبه لهادوك لي دو ريزيستانس الاخرين. الاي ايكيفالونت غتكون دايزه عندي هو الكورون توتال اللي دايز عندي في الار 2 والار 3 وانا لوبجيكتيف ديالي هو نحسب اي 2 ونحسب لي اي 3. هنا غتبقى الابليكاسيون زعما ديريكت يعني الا فهمنا هذا البرانسيپ غتبقى دي ابليكاسيون ديريكت. كيفاش غنديروا لها؟ غنمشي ديريكتومون غنقول بانه الاي 2 هي شناهي؟ هي الار 3 sur l'R2 plus l'R3 fois l'E. l'E équivalent جوج غتكون هي l'R1 sur l'R1 plus l'R équivalent جوج fois l'E. وفاش غنلقاو الفالور ديالها غنغومبلاصيو هنا وغنخرجوا E2. E équivalent جوج يعني هنايا اش غتكون عندنا؟
هي الريزيستانس اللي ما فيهاش الاي ايكيفالونت اللي هي الار واحد على الار واحد زائد الار ايكيفالونت جوج فوا الاي. بالنسبه لار ان هي واحد لا فالور ديالها هنا تكون واحد بلس الار ايكيفالونت كنا حسبنا هنايا هايا 1.2. وبالنسبه للكورون هو 3.30. هنا شحال غتعطينا هي 1.5 ملي امبير اي ايكيفالونت. دابا شنو قلنا بانه الاي 2 بان هاد الاي ايكيفالونت راه هو الكورون اللي دايز عندي في الار 2 والار 3 بحال هو الاي ديالي اللي شفنا هنايا. يعني هاد الاي ايكيفالونت بحال هي كتمثل لي اي ديال هاد لي دو ريزيستانس. اي 2 نعاودو نكتبو هادشي اللي كتبنا هنايا. بالنسبه لار 3 لا فالور ديالها هي 3، ار 2 هي 2 والار 3 هي 3 والاي ايكيفالونت هي 1.5 ملي امبير. الا مشينا وحسبنا الاي 2 غنلقاو هي 0.9 ملي امبير. هذه هي الاي 2. دابا بالنسبه للاي 3 هي اللي بقات لينا. الاي 3 غتكون هي الار 2 sur الار 2 plus الار 3 fois الاي ايكيفالونت 2. R2 هي 2 sur 2 plus 3 فوا الاي ايكيفالونت اللي هي 1.5. الا مشينا درنا الكالكول ديال الاي 3 غنلقاوها هي 0.6 ملي امبير. الا بغينا نتاكدوا يعني دابا هنايا عندي الاي ايكيفالونت نعاود نوريكم هاد الشيما. دابا هنا الاي ايكيفالونت قلنا هاد الاي ايكيفالونت اللي دوينا على دابا غتكون هنايا هنا اي ايكيفالونت 2 غتكون هنايا يعني هي اللي دايزه ليا في الاي 2 ودايزه ليا في الاي 3. ما علينا الاي هي اللي درنا الابليكاسيون ديال لوا دو غتكون هي الاي 1 بلس الاي 2 بلس الاي 3. دابا الا مشينا باش نتاكدوا اي كنا حسبناها او ديبار عطاتنا 3.30. باش نتاكدوا واش هاد الكالكول اللي درنا صحيح ولا لا غنمشيو نحسبوا هاد لا فالور ديال اي 1 لا فالور ديال اي 1 بلس لا فالور ديال اي 2 بلس لا فالور ديال اي 3 غنجمعهم بثلاثه حيتاش اي كتساوي لي هي الاي 1 بلس الاي 2 بلس الاي 3 يعني الابليكاسيون دو لوا دو. الا حسبناهم خاصنا نلقاو انهم كيساوي لنا 3.3. الا كانوا كيساوي 3.3 فالكالكول راه صحيح. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا معايا هاد الابليكاسيون ديال ديفيزور دو كورون اي دو طونسيون.